نستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك، ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. إلهنا وسيدنا ومولانا وغاية رغبتنا ومنتهى قصدنا، يا ودود يا ودود يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما يريد، يا رحيم يا رحمن، يا رحيم يا رحمن. نحمدك إلهنا بمحامدك كلها، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد حمدا حمدا، ولك الشكر شكرا شكرا. إلهنا ومولانا نحمدك إلهنا على نعمة الصيام، وعلى نعمة القيام، وعلى نعمة قراءة القرآن. ونحمدك إلهنا أن بلغتنا رمضان. اللهم لك الحمد أن بلغتنا رمضان. اللهم فمن علينا بنعمة الصيام والقيام، اجعل صيامنا مقبولا وذنبنا مغفورا وسعينا مشكورا. اللهم أهل علينا رمضان برضوانك والعتق من نيرانك والفوز بجنانك، والفوز بجنانك. اللهم اجعله شهر عز وانتصارات للمسلمين. اللهم أعل فيه دينك وأعز فيه رايتك، وانشر فيه التوحيد والسنة. احفظ فيه بلادنا وأمننا ومقدساتنا وأعراضنا. اللهم من أرادنا وأمننا وإيماننا وإعلامنا ومقدساتنا بسوء، اللهم فاشغله في نفسه، اجعل كيده في نحره، اجعل تدبيره تدميره. اللهم ومن علينا بالأمن والأمان، يا رحيم يا رحمن. اللهم يا ذا القوة التي لا تقهر، يا ذا العزة التي لا تغلب، يا قوي يا قهار، يا عزيز يا جبار. عليك بأعداء التوحيد والسنة. اللهم أنزل بهم غضبك وعقابك ورجزك إله الحق. اللهم احفظنا وأموالنا وأعراضنا من كل سوء. اللهم
حرر المسجد الأقصى من قبضة اليهود وارزقنا فيه صلاة قبل الممات. اللهم كن مع إخواننا في سوريا وفي اليمن وفي العراق. اللهم وأنزل أمنك وأمانك على إخواننا في مصر. اللهم حكم فيهم شريعتك. اللهم ول عليهم خيارهم واكفهم شرارهم. اللهم لا تشمت بنا وبهم عدوا ولا حاسدا يا رب العالمين. يا فارج الهموم، يا كاشف الغموم، يا مجيب دعوات المضطرين، يا الله يا الله يا الله. إنك وحدك سبحانك تعلم أن منا المكروب ومنا المريض ومنا المسحور ومنا المعين ومنا المدين ومنا المهموم ومنا المقصر المذنب. اللهم فارحمنا بهذه الساعة. اللهم ارحمنا بهذه الساعة. اللهم ارحمنا بهذه الساعة واجعلنا يا ربنا من أهل الحوض والشفاعة. واغفر لنا يوم تقوم الساعة. اعترفنا بذنوبنا وأقررنا بخطايانا فلا تصرف وجهك الكريم عنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا. اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهم حيا فمتعه بالصحة والعافية على طاعتك. اللهم ارزقنا برهم أحياء وأمواتا. ومن كان من والدينا ميتا رهين قبره. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم اجعلنا ممن يصوم هذا الشهر ويقومه إيمانا واحتسابا يا ذا الجلال والإكرام. ارحم إخوانا وأخوات ووالدين صاموا معنا رمضانات ماضية وأصبحوا رهين الثرى تحت قبورهم. اللهم أنزل عليهم من بركات هذا الدعاء. اللهم أنزل عليهم من بركات هذا الدعاء. اللهم اجعلهم، اللهم وسع لهم في قبورهم واجعلها لهم روضة من رياض الجنة، واجعلها لهم روضة من رياض الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين. اللهم وفق ولي أمرنا لهداك واجعل عمله في رضاك وارزقه البطانة الصالحة يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.